السلام عليكم مشاهدي الكرام، تحياتي لكم من ريماس channel. نتمنى تكونوا في احسن احوالكم حبايبي. ما تبخلوش على القناة بال like، اشتراك وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد. حبايبي كنت جالسة ما بيا ما عليا حتى كيطلع ليا دخلنا في الله. انا نقول لكم شكون هي هاد ميمي طاك طاك. هاد ميمي طاك طاك كانت في مونتي كريستو، كيف ما قلنا، هذيك la boîte اللي كانت فيها اللي ذكرنا. واحد شوية غادي تلاقى مع واحد ولاد هذا اللي مزوجين به، ولادو، سمعني مزيان، ولادو تلاقات معاهم في مونتي كريستو، عجباتهم بهذيك la simplicité زعما ديالها والضحك وقا قا قا قا، وراك عارفه شنو كانت كدير تما. هي راه عارفه هادشي صحيح، انا راه ما تنكذب على تا واحد. تعرفوا عليها هذوك ولادو، قالوا لها واش نديوك ديك الساعة لفرنسا تقابلي لينا الوليد اللي مزوجه به. راه هي ما مزوجاش دابا باش نتفاهموا. وهاد التصويره اللي غادي نحط ديال راجلك غادي نحمي بها النفس ديالي، راسي غادي نحمية بها، وغادي نقول هذا هو المسؤول وال capot ديالهم والكبير. الا قدرت انا تعرضت لشي حاجة هذا هو المسؤول على هذا الشيء. هذا الشخص اللي غادي نحط هو المسؤول على هذا الشيء اللي يقدر يوقع ليا انا. اذا انا من هذا الشيء هذا اللي كنحط دابا كنحمي به حتى راسي. وانا ما بغيتش ندخل في عراكات، ولكن الا بغيتو تدخلوا في عراكات غندخل. وملي غادي نجبد لك التصويره ديال راجلك الحقيقي، انك انت كتبيني التصاور ديال ولادو، ماشي هادوك، وماشي هذيك هي سميتو، وماشي هذيك هي كنيتو، راه عندي سميتو وكنيتو الحقيقيين. نزيدك باش تعرفيني عارف عليه كلشي، عنده جنسية امريكية وجنسيه فرنسية. هذا راجلك هذا عنده جنسية امريكية وجنسيه فرنسية. ما علينا، غادي نتلقى انا دوك التهديدات من عند هادوك، غادي نقتلوك، غنديروا ليك هادي من هنايا، حنا راه هادي من هنايا. ما علينا، مشات القضية بحال هكذا. هاد ميمي هادي كانت في هذيك مونتي كريستو، داوها ولادو باش تقابل ليهم باهم في فرنسا، اللي من بعد غادي تضرب هاد باهم وغادي تصاحب معاه. ملي تصاحبات معاه دابا ولادو جبدات ليه مشكل معاهم، ولادو دابا ما كيدويش معاهم، دابا تفارقوا فرقات العائلة. هي دابا شاده علبو، ولكن راه ما مزوجه به ما والو، راه يلاه كيلوح ليها بعض الفتات باش تمشي للميريكان وباش تعيش وباش راه ما عارفه هي اصلا. راه واقيلا هاد الهضرة على راجلها وهاد الشيء هذا 100% غتكون عارفاه انه مافيوزي بهذا المعنى هذا، ولكن الشيء هي راه ما مستافده حتى حاجة. انا متيقن انها ما مستافده حتى حاجة من هادشي، لان ما عندها، شوف، ما عندها لا املاك لا ديور لا تا حزقه، ما عندها حتى حاجة، راه حازقه ديال الخلا. ولكن كان بامكانك تقولي ليه ما تعيطوش لهداك تهدوه ولا ديري ليه، ولا كان بامكانك، لان هذاك اصلا شكون اللي غيكون وصل ليه الهضرة؟ انت. اذا انت المسؤولة. اذا انا دابا هاد كيمكو كيهضر هو فرحان، يعني السيد كيدير فيها ابو عضل، طالق الحلوق ديالو وجالس يبان زعما راه جايب لينا شي حاجة اللي ما كايناش. راجلها راه مافيوزي، هي ما مزوجاش بيه، وحنا شغلنا واش حنا شغلنا، واش حنا شغلنا في حياتها؟ تزوج ما تزوج، يكون مافيوزي، يكون رجل اعمال، حنا مالنا؟ فاش اداتك هاد الانسانة؟ فاش ضراتك هاد السيدة؟ شنو باش اداتك؟ ولا صافي السيدة كانت خدامه في واحد الديسكوتيكا ولا في واحد المحل بارمان، خص تبقى بارمان، كانت خدامه في ال ménage خاص تبقى في ال ménage. يعني حنا ما كنبغوش الخير لبنات البلاد، خاص بنت البلاد تبقى في الحضيض، خاص بنت البلاد تبقى مكفسه عليها، تبقى في الفقر، تبقى ما يحن عليها الله، ما دير لاباس، ما حتى حاجة. شنو المشكل؟ راه حنا في اوروبا، راه حنا في سنة 2024، بزاف ديال الناس ما مزوجينش هنا في اوروبا، بزاف ديال الناس ما مزوجينش، ولكن راه هذاك فلانه ومرتها فلان وكلشي كيعرفها مزوجه. وحنا في الدين الاسلام ديالنا من شروط الزواج هو الاشهار، السيدة مشهورة مزوجه بفلان، فينا هو مشكل عندك انت اخويا ولا ما نعرف شنو؟ علاش بنادم، علاش هاد الرجال ديال السوشيال ميديا ولاو كيحقروا على البنات بهاد الطريقة؟ ما عرفتش علاش. دابا هذيك ميمي طقطق وداكشي محبوبه المغاربة، كلشي كيبغيها، كلشي كتعجبو هذيك البنت بديك العفوية ديالها، بداك القبول اللي عطاها ربي سبحانه. يعني الا ربي حبك تيحبب عبدو فيك. فشنو ضرو هاد السيد؟ واش هاد ميمي كانت موعدك بالزواج وخوات بيك؟ واش هاد ميمي اداتك؟ باش اداتك هاد السيدة اللي خارج كتهضر فيها اصلا؟ اش لحقك ليها؟ ما كنعرفوش انا. هاد السيد تطلع ليا في التيك توك، تطلع ليا جالس كيتعنقر علينا تما، داير فيها المهدي المنتظر. ما شغلناش حنا عارفين ميمي الله يعمرها دار، واحد السيدة كدير الخير الحمد لله. فاش وقعت الازمة ديال زلزال مراكش، المغاربة لقاوها بجنبهم. داكشي اللي دارت ما داروش شي واحد، داكشي اللي دارت ميمي ما دارو حتى شي ممثل ولا شي مغني ولا شي TikToker ولا شي youtubers ولا شي bloggers ولا شي مسؤول ولا حتى حد ما دار داكشي اللي دارت ميمي طقطق. وداكشي وديك الفلوس اللي خسرات وداك الوقت اللي عطات، وكيفاش نزلات بنت الشعب مع ولاد الشعب. ميمي كتنزل معاهم ولا ما كتبان عليهم، ما كتفشر عليهم بحوايج، بسيكان، بطوموبيل، والو. كتنزل بزويب وبيجامه هزاها لبساتها من دوك الحوايج اللي تبرعوا بهم الناس المواطنين المغاربة لهذوك الضحايا تاع الزلزال. هزات من هذيك العزلة ولبسات. فين غتلقى بحال هاد الانسانة؟ شكون هاد شي واحد فهاد المغرب دار بحالها؟ جاي دابا كتهاجمها وكتأدي. انا ما عرفتش علاش ميمي طقطق وداكشي اللي ناض كيبغي يطلع على ظهرها، اللي ناض كيبغي يهاجمها، اللي ناض كيبغي يطيحها. علاش؟ شنو دارت هاد السيدة؟ بالعكس خاصنا نشجعوا ميمي ونشجعوا اللي بحال ميمي، بحال هاد البنات اللي بغينا. ما بغيناش حنا اللي تبان علينا بال sac ماركة ولا طوموبيله ماركة ولا بارفان ماركة ولا مشيت لهاد ال restaurant سهرت فيها ولا مشيت لهاد l'hôtel جلست فيه. حنا بغينا بحال هاد الناس. فاتقوا الله. وهاد الشيء اللي طالع دابا كتقولوا على ميمي مزوجه ولا ما مزوجاش، انت ما شغلكش. سير قابل اختك، سير قابل امك، سير قابل مرتك، سير قابل بنتك، وخلي عليك بنات الناس في التقار. سيده ما اداتك لا من بعيد ولا من قريب. ونتعلموا ندخلوا سوق راسنا. دابا نقول لك ديك السمية الاخرى اللي بالكا، دخل سوق كا، هذيك بلاش. عندي متابعين زوينين في القناة، فعطوا السيدة اتساع وخليوها تعاون بلادها. حنا ما شغلنا فيها تزوج مافيوزي ولا تزوج ولا تزوج ولا ما تزوجش ولا، المهم ربي سهل عليها وحنات في ولاد بلادها وما نساتهمش وقدمات لهم يد المساعدة وكتبغي تعاون. ماشي بحال شي وحدين اللي ربي كيحن عليهم وكينكروا بلادهم وكينكروا ولاد بلادهم. هي على الاقل باقي فيها داك حب الانتماء. بركة غاديك عاش الملك اللي كل ساعة كتطلقها لهم، هذيك عاش الملك راه بوحدها كافيه. الله ينصر هذيك ميمي مسكينه اللي نايضين لها كلشي كينبح عليها. دابا مؤخرا خرجوا لها هاد الكيمكو، فعطات تسع السيدة. انا بعد عزيزه عليا هذيك الانسانة، دبر راسها حياتها وهي حره فيها، انا ما كتادينيش. بالعكس كنشوف هذيك الانسانة كدير غير الخير، وعزيز على المغرب وعزيز على الملك وعزيز على الشعب المغربي. ايوا اتقوا الله في السيدة، عطات اتساع. ما تديروا خير ما تخلوا اللي يديروا. يا لطيف على بشر، لا يتبعك كحل الراس. الا تبعك كلب كحل في حياتك عمرك تطفرو. خلاص العقل. السلام عليكم اخواني اخواتي، ما تنسوش دعم القناة بال like، اشتراك وتفعيل.